نعطيك كلمة مغربية من اللهجة الصحراوية الحسانيه، بنقولها اللهجة الحسانيه. هذه الكلمة ما حتعرفهاش، وفي المغرب ايضا ما بيعرفوهاش الناس اللي فوق. And hippity hop, I'm as happy as I can be. Whoa, boom, boom, and hippity zoom. Love is sweet, love is grand, works one. صباح الخير، اهلا ومرحبا بكم في vlog جديد. غبت هاد المدة هادي، ما درتش شي فلوغات، كانوا شي ظروف والقرايه وكان عندي امتحانات، واليوم حتى اليوم عندي واحد الامتحان د ال maths. فان شاء الله اليوم نمشيو لواحد البلاصة زوينة هنا في كاترينبورغ، نمشيو ندورو فيها. ما كندوركمش في كاترينبورغ دابا بالضبط في هاد الوقت، حيت غنوريكم مدينة ما غتعجبكمش في هاد الوقت، باللي سبب واحد لان دابا درجه الحرارة كتطلع والثلج كيذوب وكتولي الدنيا ما زويناش، الغايس وداك الشيء. المهم اليوم غادي نمشيو لواحد ال parc زوين، فبقاو معايا. غادي نفطر ان شاء الله ونمشي للجامعة ندوز الامتحان ديالي وديك الساعة نمشيو ندور. قبل ما نمشي للجامعة خصني نقاد الفطور، نقادو شي كاس داتاي. عرفتي كنموت بالنعاس، عيني حمرين، عندي مشاكل مع النعاس. عندنا واحد الحاجة ضرورية تشربها مع الصباح، هي الأولى قبل ما تفطر، قبل ما دير أي حاجة شرب الماء. البارح طيبت العدس وجا زوين، أول مرة كنطيب العدس كيجي زوين. الدراري من ناحية كتقولوا لي بقى غوت في الفلوغات، كان والله إلا كنغوت الجهد ديالي، خصني نشري مايك، فكنتمنى تصبروا معنا غير شوية على ما نشري المايك، وديك الساعة تحسن الجودة ديال الصوت. هذا هو أتاي اللي كنشربو. عندي اتاي السلطان واتاي الشاقور، ولكن دابا مع مزروب خصني نمشي للمدرسة، نبقى نشحر وتقلا وداكشي ما غيفوتناش الوقت. عندي بريريت صحراوي، ولكن زوريتو سبحان الله. لقيتوني شريت القهوة باش نفيق من النعاس. عندي واحد الامتحان د ال maths دابا نمشي ندوزو، وديك الساعة نتلاقاو من بعد. الحمد لله دوزنا الامتحان بخير وعلى خير، ما مشيتش كبوطو ومشي في حالي ديك البلاصة اللي قلت لكم. لقيتوني دابا عاد خرجت من المدرسة، ودابا غنمشي عيط ليا صاحبي داك اليماني، غادي نمشي عنده ل общежитие 5، ومن بعد حيت اصلا ديك البلاصة اللي غنمشي لها قريبه ل общежитие 5، ومن بعد غادي نمشيو عند ما عرفتش كتشوفوني ولا الضبابه عليا ياك. المهم غادي نمشي نشد الطوبيس وغادي نمشيو عند داك خونا، ومن هني تشوفوا l'objectif 5 كيف داير، ونخرجوا لديك البلاصة اللي قلت لكم، حيت اصلا الجو اليوم زوين بزاف. وهادي اللي ورايا هي الاوبرا اللي كنا جينا لها ديك النهار، واللي هي ما عرفتش كتبان لكم مزيان، الفرع ديال الجامعة، واحد الفرع من الجامعة اللي كنقراو فيها تما، راه دايرين المقر ديال ال volontaires ديال كاس العالم. في محطة الطوبيس كنستنى الطوبيس تيجي. المهم انا عاد وصلت دابا للسكن الجامعي، انا عيطت للدري باش يعاود عندي يدخلني. لقيتوني عاد جيت دخلت لهنا، كنستناه يخرج دابا عندي باش يدخلني، حيت ما عنديش الحق ندخل ضروري كيدخلك شي واحد ساكن يكون عنده داك пропуск، ما عرفتش كيتسموا باللغة العربية والروسية كيتسموا пропуск. كنبان ياك، فهمتي شنو قلت ولا لا؟ كنبان ياك يعني رجع ورا؟ كنبان، فهمتيني اش قلت لك دابا؟ لا كنبان زعما واش كنبان في الكاميرا؟ يعني كتمه ما فيش نفس يعني؟ شوفي شد ولا فاهم كده. المهم دابا عاد دخلنا l'obщежитие، ودابا راه مع السيف، راه هو اللي شاد الكاميرا. سيف قول شي كلمة، قول. اهلا وسهلا. هل ضيفني عنده مجيب، كيف حالك يا مجيب؟ الحمد لله. الخير لله. بخير. بخير. دابا غندير انا الحمد لله، دابا غندير واحد التحدي ديال اللغات، انا وسيف راه هو كيكتب الكلمات ديالو باللهجة اليمنية، انا كلمات كاينين هنا في مخي. المهم دابا سيف معكم بعدا. سيف مرحبا سي سيف، مرحبا. دابا غنديروا خمس كلمات يا ولا ست؟ زي ما بدك، 5 6 كلمات مو فارقه معي. المهم، خمس كلمات باللهجة اليمنيه وخمس كلمات باللهجة المغربيه، ونشوفوا شكون اللي غيعرفهم. انا نقول ليه خصو يعرف المعنى ديك الكلمة اللي غنقول. المهم، على بركة الله غنبدا. ابدا انا. ابدا انت طيب. بالكلمه. هذه باللهجة التعزيه، يعني اللهجة اليمنية من تعز. لما تحكي تكس. تكس، تك، كوب. لا، يلا عندك ثلاث محاولات. اوكي، تكس، تكه، يعني انعس. لا. نام. لا. تكس. اخر محاولة. نكس عليه زعما. لا. تكس باللهجة التعزيه معناتها high five. high five، high five. اوكي، طيب، حروح انا هعطيك كلمه انا. اعطيني. هذه كلمة بنستعملها في داخل المملكة المغربيه، مش في الشمال. المناطق اللي كانت مستعمرة بالاستعمار الفرنسي. طوبيس. طوبيس. سهله، لو زعما لو تعرف انجليزي تقدر تعرفها. توبي. طوبيس. اناء. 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 لا، عندك محاولتين. طوبه، طوبة البناء. لا، المحاولة الثانية. متاكد انها كلمه؟ اقسم بالله انها كلمه، حاعطيك معناها. طيب، طوبيس، عندك طيب الدليل عليها او clue؟ نعطيك زعما دليل. هاد الحاجة انت بتدرس هاد الحاجه، كتستعملها دائما. اه، طوبيس، دفتر. لا. قلم. لا. طيب. حافله، بيس، bus. بيس. طوبيس. بيس. اوتوبوس يعني. автобус، ها بالروسي. اوكي، حنذهب الان طيب. للكلمة الثانية باللهجة اليمنيه. قشمي، هذه قشمي. باللهجة الصنعانيه هي قشمي. نوع من انواع الخضروات. والله قبل ما تقولي الخضروات انا كنت بفكر قشمي يعني بيكتب باليسار. لا. قشمي. قشمي هذه نوع من انواع الخضروات. تفاحه، خضروات. خضروات يا عمي، تفاح خضروات. تفاحة، لا يا عمي، تفاحة فاكهة. اوكي، بطاطس. لا. طماطم. طب عشان اسهل لك، خضروات. خضراء؟ ايش بيكون فيها جزء اخضر وجزء ابيض؟ يا الله، سهلت لك. الخس، خس. ربما يكون قصدك، لكن هو بالعربي الفصيح ما ادري، والخس عنا اخر. الخس هو اللي السبانخ، لا زي لا، مو الخس، مش السبانخ. السبانخ، لا لا لا، الخس هو اللي بتجده في البرجر اخضر. لا، هذا مو هو، وهذا الخس عنا. صار عندك اربع محاولات. بقى عندي سليت ثلاثة. يا عمي. اوكي. يلا. أوكي. انت من البيت، يلا. اعطيني محاولة اخيرة. اخضر وابيض، المشكل دابا انا اعرف. وورق اخضر تحت ابيض، عرفته خلاص، صح؟ عرفت لك، ما عرفتوش باللغة العربية، عرفته باللهجة، بالله هو. بالانجليزي. ما بعرفش بالانجليزي، عارف. برضه. بالمغربي. فجل. الفجل، حتى احنا بنقول الفجل. بقل، صح؟ باقي الفجل، نعم. الفجل، الفجل. بالعربي الفصيح فجل لا. وبقل. بالمغربية بنقول الفجل. مذكورة في القرآن برضو. مهم. اوكي، حنمر لكلمتي انا. تعكس الكلمة بتاعي انا. تعكس. الكلمة الثانية بتاعي انا غوشي. نفس قشمي، قوشي. نفس، انا حضرت لك نفس. قوشي يعني خشن. لا. قوشي، طب عندك دليل عليها؟ دليل for what؟ على الكلمة يعني. ضيق هي نطاق شيء البحث. هي شيء كيفاش، هي عادة في الانسان، هي عادة واحد هي عادة كريم. لا، انا سيء في التوضيح. معفن. لا، يلا اعطيك بونص واحدة، 4000. طيب، قوشي، صح؟ قوشي، زعما بتعطيه مساعدة. ايش، تعال اجلس معنا، تعال. ما أنا اجلس. الاخ كلمته سريع، كلمته خشن، حكى لا. خشن. لا، مو قوشي. خشن، قوشي. قوشي يعني سريع. لا، انتهت. انا اصلا قلت لك، انت فاش قلت لي this. قشمي يكتب قوشي. بالشمال. اها، قوشي. اوكي، 2-2. دابا الثالثة، اعطيني الثالثة. الجباء. جباء، الله اكبر. الكلمة مشهورة أصلا حتى. جباء، مدينة هذه؟ لا لا لا، لا، الجبة اللي هو جبان؟ لا لا، جبة، جبة هي مكان في البيت. اوه، الطواليت، مش الطواليت، الحمام. لا لا، عزك الله، لا. اعزك الله. المطبخ، وسط المنزل. لا. المقعد، المقعد يعني المكان اللي صالة، السطح. الجبة هذه باللهجة الصنعانية. حنذهب للهجة الصحراوية ولا نقولها الحسانية، المكان اللي تولدت فيه، الشمال، جنوب المغرب. لهجة بدوية يعني؟ لا لا، لهجة صحراوية، هي قريبة للهجة الخليجية. تكون سهلة. أشطاري. طاري، أنا بجيبها لك بالعربي الفصيح. مهم. شاطر. لا. تشطر الشيء. لا. يعني تقطع الشيء. لا. لا. أشطاري. أشطاري، راعي. لا. لا، ما خلاص. خلاص. انتهت. انت مش اشطاري، لا، هي الاجابة بتكون متعب. اشطاري هي كيف حال اشطاري واتساب. ما انا فاهمها. واتساب. فاهمها. أشطاري. انجليزي. دابا الكلمة الاخيرة باللهجة اليمنيه. هذا فعل. هذا فعل. يتشنكع. يتشنكع، ويتشنكع زعما يتفاخر. لا. يتشنكع، يتشنكع، يتشنكع. لما يكون عندك ولد صغير تحكي له لا تتشنكع يا ابني. يعني لا تكون كيش باللغة العربيه، لا تكون يعني الصبي مشاكس. انزل يا ابني لا تتشنكع. لا تنقز، قفز. قريبه من هلا. تجري، لا تكون يعني مشاغب، مشاغب بلغه تسلق، لا تتسلق. الله اكبر. تتشنكع. اعطيك كلمة مغربية من اللهجة الصحراوية الحسانيه، بنقولها اللهجة الحسانيه. هذه الكلمة ما حتعرفهاش، وفي المغرب ايضا لا يعرفوهاش. ما بيعرفوهاش الناس اللي فوق الوتة. Non، كاين بعض الناس اللي غيعرفوها، اللي سبق الناس اللي سبق لهم مشاو. شو اسمه؟ وتا. وتة. وتا. وتة. نطقها صح يعني؟ وتة. وتا يعني هذا واحد عنده مشكلة في اللسان فبينطق وزة وثة. مش حيوان. وزة. لا وثة هي زي منطقة واحة، هي منطقة في البيت صح؟ حيوان، اسم حيوان. لا حيوان لا. انا قلت مش حيوان والله، مجيب انت خيال. طفل صغير. طفل؟ لا. كائن حي. انت هذا كائن حي. هي جماد. وتا هي سيارة. Really, nigga? طب إذا كانت السيارة وتا يعني هعمل لك إيه؟ هو بيجيب لك كلمات اسبانية ما تعرفها. لا لا لا، دي وتا دي كلمة حسانية والله ما عارف من المستأصلة، واش من اللغة الإسبانية؟ لا الإسبانية وتا مش. الآن انتهينا التحدي، حتى واحد ولا واحد فينا. ولا واحد جاب إجابة. 0-0. الآن اسألني، هو بيسألني عن 0-0. إيش؟ 0-0. إيش؟ 0-0. 0-0. 0-0. موجب بيضحك بأننا انتهينا التحدي 0-0. 0-0 عشان فرنسي. 0 دي فرنسي. 0-0. Okay. أنا مناطق يمنية تعرف؟ مناطق يمنية، أنا أعرف مدن يمنية. مدن يمنية. أعرف صنعاء وأعرف المدينة الأخرى اللي بغداد. ما صنعاء العاصمة. صنعاء العاصمة. زي عندكم الرباط العاصمة. العاصمة، ومدينة أخرى اللي قلت لي استعمرها الإنجليز، دي مشات لي من رأسي. عدن. عدن، أعرف صنعاء وعدن. بس؟ بس. هو جاب لك منطقة. أمي احنا نعرف مناطق. قبل شوية سئلك. تعز. تعز، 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 أنا ما بعرف. كازابلانكا، الدار البيضاء. الدار البيضاء. والرباط، وفاس، ومراكش. مراكش، لأنها مدن سياحية بطبيعة الحال هتعرف. لا أنا بعرفها عشان في التاريخ درسنا. عندك برضه المناطق، عندك في المنطقة اللي في عندكم مهرجان الحبحب مع مهرجان البطيخ. حبحب؟ الحبحب هذا عندنا البطيخ. مهرجان البطيخ؟ تعرف أنا في المغرب ما بعرفش كاين شي حاجة سميتها مهرجان البطيخ. البطيخ ولا الطماط؟ الطماط؟ لا هذه في إسبانيا بيضربوا بعضهم بالطماطم. لا ما عندناش في المغرب. أكمل. إلا مهرجان البطيخ اللي بضلك لا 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 تكسر البطيخ في دماغك. لا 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 ما عندنا. مؤكمل. مهرجان ايش؟ عندي معلومات كثير عن المغرب بس. تعرف طنجة؟ طنجة برضه. اسكن في طنجة. مجيب. عرفنا عنكم مواهب كثيرة. Arab Got Talent دايما بيطلعوا بمواهب من المغرب كثير. آخر وحدة جاءت امرأة حاملة ب8 أشهر أخذت الباز الذهبي. هي مغربية؟ مغربية. غنت أغنية شيرين. أنا شفتها في الفيسبوك بس ما أعرف. حتى أنا شفتها. غنت أغنية شيرين حلوة. التحدي انتهى ب0-0، ولا واحد فينا عرف الكلمات. هذا يعني أن هناك تفارق كبير بين اللهجات والمغربية. أتمنى إن شاء الله لازمك كورس. أعطيك دروس في اللغة اللهجة المغربية. لما أنا أصلا بتابع بعض الأفلام مغربية؟ كنت يعني الآن عشان مشغول في الماستر. الله يوفقك. المهم انتهى. اتمنى لان اعرف ان بعض اليمنيين سيشاهدون هذا الفيديو، اتمنى ان التحدي اعجبكم، وانا راكم في تحدي اخر. مع السلامة سيف، شكرا لك. هو نور الدين عاوتاني. نور الدين هو مجيب. غادي نخرجوا، غادي نمشي بحال الدار نرجع. المهم انا نصور لكم ابشيتي كيفاش داير من برا. لقيتونا الدري غادي نرجع للدار، كاين واحد الحالة طارئة كنعتذر لكم. كنت غنمشي لديك البلاصة اللي قلت لكم ولكن ما غنمشيش ليها دابا، غادي نرجع للدار كنعتذر لكم بزاف. المهم نمشي للدار ونعرف شنو كاين. لقيتوني عاد جيت دابا للدار. المهم واحد المشكل بسيط وقع، فتعذر عليا انني نمشي لديك البلاصة اللي قلت لكم، كنعتذر لكم بزاف. المهم درت داك التحدي، كنتمنى ان التحدي يكون عمر ال vlog، يكون عجبكم ال vlog. المهم دابا غادي ندوزو ديك الفقرة ديال المشاركات ديالكم. وكنوعدكم في vlog جاي ان شاء الله غادي نمشي لديك البلاصة وغادي نوريها لكم، واحد البلاصة زوينة فيها شي اشياء من الاتحاد السوفيتي وداكشي، فكنت بغيت نوريها لكم. فانا هضرت مع مجيب وان شاء الله قال لي نهار السبت نمشيو نمشيو. كنتمنى الدعوات ديالكم تقدر تساعدني بزاف، والحمد لله على كل حال. هذه اشياء كتزيد كتقويك شخصيا. فنصيحتي لاي واحد يحمد الله اذا وقعت ليه شي حاجة، فديك الحاجة كتكون واحد الدرس ولا واحد الحاجة كتزيد تقويك في الحياة الشخصية ديالك. فالحمد لله على كل حال، الحمد لله. كيف العادة غادي نمشيو جوج اسئلة من ال vlog الاخر وغادي نجاوبوا عليهم. السؤال الاول من عند عصام، قال لك اذا قريت باللغة الروسية ورجعت للمغرب غادي نلقى صعوبات، وشكرا وحنا ديما معاك. شكرا خويا بزاف على انك معايا. الجواب هو ما غادي تلقاش صعوبات، لانك فاش كتقرا باللغة الروسية وكترجع للمغرب كتدير équivalence، ومن بعد كدوز واحد عام تقريبا حتى العام ونص ديال stage وداكشي باش كيتعلم مصطلحات حيت كتكون دابا انت مثلا قريتي الطب كتكون كتعرف مصطلحات بالروسيه، كترجع للمغرب كيعلموك مصطلحات بالفرنسي ولا كيترجموا لك دوك المصطلحات داكشي باش تفهم في ال domaine اللي غتخدم فيه انت. هذا ماشي سؤال ولكن جاتني تحية من عند ايمن. شكرا لك اخويا بزاف، وتحية لاهل الجزائر كاملين. شكرا لكم حيت كتفرجوا في فلوغات ديالي، ونتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. كانوا هادو هما الاجوبة، كنتمنى يكونوا فادوكم. طريق قبل ما نسالي ال vlog بغيت ندوز لكم واحد الفيديو قصير وصلني مع واحد ال vlogger، يلاه بدا الفلوغات ديالو دابا، كاين هو في روسيا، وكنتمنىكم تدعموا، وتا هو راه غيعاونكم بزاف الناس اللي باغيين يجيو يقراو في روسيا. السلام عليكم خي اسماعيل، انا دابا نيت كنصور في ال vlog ديالي وقلت نصيفط هذا ال message لك. ها واحد الحمامة كما قلتي، الحمام ما كيخافش. انا كندير فيديوهات حتى انايا في روسيا بحال خي اسماعيل، كنهضروا على الحياة اللي كاينه هنا، كيفاش كنعيشوا المغاربة اللي هنا، كنعاونوا اللي بغى يجي ان شاء الله مرحبا به. الحياة ديال الطلبة ديال المغاربة، خصوصا المغاربة اللي عايشين هنا، العرب اللي عايشين هنا. الله يسهل عليك اخويا، adiós. قبل ما نسالو بغيت نقول لكم بلي راه درنا واحد groupe فيسبوك انا ومراد وزهير اللي في المانيا وفرنسا، وكنديروا فيه des lives كنجاوبوا فيهم على الاسئلة ديالكم. كل نهار كاين واحد ال live ديال واحد منا كنجاوبوا فيه على الاستفسارات ديالكم في كل ما يتعلق بالدراسة والعيش في كل من المانيا وفرنسا وروسيا. غنكونوا جد سعيدين انكم تنضموا لينا لل groupe، وال groupe حتى هو غادي تلقاو ال lien ديالو في صندوق الوصف. في الاخير كنقول لكم اذا عجبك ال vlog خلي واحد like، كتب واحد ال commentaire فيه الراي ديالك والانتقاد ديالك واي افكار جديدة عندك. partager الفيديو، partager، بغيت اكبر عدد ديال ال partage ديال الفيديو على الاصدقاء ديالكم باش تزيد تكبر العائلة ديالنا. اذا كنتي جديد في القناة فما تبخلش علينا بالاشتراك وتمشي تشوف الفلوغات اللي فاتوا، كنتمنى تا هما يعجبوك. لا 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 بلاتي بلاتي، قبل ما نقول لكم بالسلامة عليكم، اذا عجبكم هذا التحدي خليو لي في الكومنتيرات باش نديروا اجزاء اخرى مع اصدقاء من بلدان اخرى. وفي الاخير كنقول لكم السلام عليكم، تصبحوا على خير، نشوفكم في vlog جديد.